حبايبي، رجعت وياكم وفيديو جديد من قناة مرسيليا المنوعة. فيديو اليوم مال ليلة راس السنة 2023-2024. أعرف يعني متأخر نزلته، بس كان عندي ظروف، وإن شاء الله راح أقلكم بأقرب وقت، بس ظروف حلوة. صار الساعة 12، الألعاب النارية والأجراس دا تقول إن شاء الله تكون سنة 2024 سنة خير للجميع وتحقيق الأماني والصحة وعافية. اليوم كان مميز، فحبيت أسوي فطور مميز بآخر سنة 2023. سويت مناقيش جبن، مناقيش زعتر ولحم بعجين. حضرت للشوي، راح أسوي ليلة راس سنة شوي، فسويت حشوة الكباب، وهسه لحم غنم، هذا كوتليت، دا أمسحه شوية وبس أخلي ملح وفلفل أسود عليها من الجهتين، وأتركهم إلى أن أشويهم. ومن نشويهم راح نسوي خلطة زيت زيتون وثوم مهروس، ونخلي الأوريغانو أو الزعتر البري. من يطلعون من الشوي راح نمسحهم بهذا الزيت وتطلع روعة. جربوها حبايبي إذا تحبون طريقة الكباب وكل الشغلات اللي أنزلها، حتى المناقيش واللحم بعجين وهذا، كل الوصفات موجودة بقناتي، قناة مرسيليا المنوعة. إذا مو مشتركين بالقناة حبايبي، روحوا اشتركوا ودوروا على الفيديوهات، كلها موجودة وبالتفصيل ومشروحة بالتفصيل. حبايبي ذات حشوة مال لحم بعجين، فقلت يلا راح أسوي ورق عنب للغدا، فرأسا سويته ودا ألف الورق عنب وأخليها، وطلعت دمار. يعني مثل ما تعرفون حشوة لحمة بعجين بيها كل شي، بس خليت التمن والتوابل مال 7 بهارات ولاموندزي. شوفوا أطيب دولمة طلعت. ففطرنا مناقيش ولحمة بعجين وتغدينا دولمة، ودا أحضر للقعدة أو السهرة. سويت حلو، طبعا هاي قشطة، وخليت بسكت بيها واللوتس، وطلعت دمار. وطبعا مثل ما تعرفون هاي القشطة سويت الطبق بعد أطيب وأطيب، اللي هي أطيب وربات قشطة. طبعا هم طريقة موجودة على قناتي يوتيوب، تخبل، طلعت مقرمشة، والقشطة ويا الفستق الحلبي والقطر يخبل. طبعا بما أن قشطتنا جاهزة، فهم حبيت أسوي حلاوة الجبن، وطلعت دمار. كل الوصفات مثل ما قلت لكم، روحوا قناتي قناة مرسيليا المنوعة وتشوفون كل الوصفات. وطبعا السفرة ما تحلى ويا التبولة. شوفوا هاي سفرتنا النهائية والمشاوي، وسويت شلغم وشوندر أو مستوى، والحمص وجاجيك ويا الشيبس. وهاي كانت قعدتنا وهاي كانت سفرتنا، وإن شاء الله سنة 2024 تكون سنة خير للجميع. وانتظروني حبايبي بالفيديوهات الجاية بالوصفات جديدة وأكلات جديدة من كل الدول العربية والدول الأجنبية ومن كل العالم. وبس تفضلوا، ألف ألف عافية وسنة خير وسلامة للجميع إن شاء الله، وباي.